أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. شكرا سي محمد أمين شهيد، ونود منك أيضا تقدم نفسك للسادة المشاهدين. القارئ محمد أمين شهيد، أعمل مدرسا لقواعد التجويد مع المجلس العلمي الحي محمد عين السبع، وكذلك منشد، كذلك يعني أقوم بالإنشاد الديني. قرأت على الأستاذ رحمه الله محمد الشاعري فأجازني من الطريقين الأصبهاني والأزرق، وكذلك الشيخ إسماعيل إبراهيم الشرقاوي يعني شهد لي وأعطاني شهادة الإتقان في التجويد من الطريقين. لاحظت بأنك متأثر بمدرسة مصطفى إسماعيل. نعم. نعم مصطفى إسماعيل، نعم، والشيخ أحمد نعينع وراغب غلوش، فيعني تأثرت بهم وما زلت. سي سعيد مسلم يعني يلقبوني بمصطفى إسماعيل وبعض القراء، يعني فالمدرسة يعني صوتي وطبعي يعني يتوالى مع هذه المدارس. ولله الحمد أتواصل مع الشيخ أحمد نعينع ولله الحمد، وقد زكاني أحمد نعينع عبر الواتساب وتواصل معه ولله الحمد. وأتمنى إن شاء الله من الله عز وجل التوفيق. نعم، بهذا مشاهدي الأفاضل ننهي هذه الحلقة. باسمكم أشكر القارئين عبد الحميد إبيزي ومحمد أمين شهيد. دمتم في رعاية الله سالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.